السلام عليكم احبائي الرحيمون، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الاحوال؟ صحيحه؟ لاباس؟ راني خارجه غادا لل droguerie يا وخرج الوليدات شوية يشموا الهوا، راكم عارفين مع الصهد. يلا توتا، قول السلام عليكم. تالين، قول السلام عليكم. يلا دير برجل، يلا اجي يا بنتي. يلا برجلك. لعبي معاه، لعبي. ما كتعجبكش كرة ولا شنو؟ ها بنتي، حتى البنيتات راه كيلعبوا كرة، في خبارك؟ ها جيت عند ديك الخياطة الصحيبات، ايوا ساعة شادة، بغيتها تصوب ليا داك واحد السريول من التحت، وهذيك ديال التقدية، داك الشبكيش ديال التقدية، ساعة لقيتها سادة. دابا غادي نمشي نفورماتي واحد الخطاب ديال محمد باش نخدمو فيه، نحملو فيه التطبيقات. وعاوتاني شنو سميتو، ندوز عاوتاني عند droguerie. droguerie فين اللي دزنا عنده؟ من التحت ياك، خاصنا نهبطو من التحت. ايوا دابا مشينا جبنا ال grillage، شريت ال grillage الصحيبات لهذاك الشرجم. كيدخلنا مع معري مهرسه في ديك الزاجه، وكيدخلنا بودارع ويدخل شي حاجة ولا هذا. قلت ناخذ هذا بعدا نعلقو، نقطعو، نمشي نقطعو بالمقص ايوا ونعلقو في داك الشريجمات، يدخلنا الهواء وما يدخلناش هكا الحشرات وداكشي. راكم عارفين الصودات هادي كلشي كيدخل، الوزاغي ابو دارع هذا. مالا دخلت لك تحتها ديك الطوموبيل. ايوا صافي، ها هما الدراري كيلعبوا، قال لك كيلعبوا. ايوا دابا حنا غادي نمشيو. ها ال grillage، ما عرفت هاد ال grillage واش غيتلصق بالكولا ولا ما يتلصقش ولا سكوتش ولا ما نعرف. خاصني دابا نقطعو، نمشي نعبر داك الشريجمات ونقطعو. ايوا على ربي، على ربي والنبي. ها هما تيلعبوا، ها هما تيلعبوا. انا فورماتيت الطاب ديالو، راه حاطين كتيباتهم وراه هذا راه تطبيق تحية تشجيع لتحقيق إجابات حملوا لوليداتكم Duolingo زوين. Woman. كيصوبتو داك الطاب ياك اولدي؟ ايوا Woman. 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 دابا داخلين تاع الفرنسية. Woman. يلا say again. Woman. Say woman. انطق معاهم، هما يحكوا انت تنطق معاهم. Woman. I am a boy. I a boy. I am a boy. Again. I am a boy. قال لك انا. I. I. Man. Woman. I. Girl. Woman. امرأة. بنت. Girl. Man. رجل. I. أنا. لازم تتدرب على الاكسنت اللي هي ما طريقة نطق اللغة، عرفت؟ حتى تبدو كمحترف. يلا. A man. A man. محمد كيراجع ال English ونطق معاهم اولدي بصوت عالي. السلام عليكم احبائي الرحيم، كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كي جاتكم الصحراويه؟ كي جاتكم الصحراويه؟ مثلا شوفي تقولي بحال التوب الصحراوي. العز اخواننا في الصحراء يسالون الرحيم. الصحيمات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كي دايرة الاحوال؟ كي جاتكم التكحيله؟ ها ايوا ان شاء الله نعلمكم التكحيله، كحلة على عدوكم. سيدتي الجميلة، تكحلي وتقدي وتأنقي وتقدي وقدي لي الحالة ماك حبيبه ديالي. الا ما تأنقتيش نتينا يا الغزالة يا الفنه، شكون غادي يتأنق؟ تقدي الحبيبة وكيدي العزال، كيد العزال انا من يومي. ايوا ربي الحبيب، هذا راه شوية هكا وشوية فيه حس الفكاهة. المهم انا مجموعة انسان. ربي الحبيب. شنو سميتو؟ بغيت نهضر لكم على داك حاشاكم الشماته اللي فاش هضرت لكم، واش من طرف طليقي او اشباه طليقي، لانه هو ما يغيظهم انني لازلت اتحدث. وغي جيتي صافي خاصك تسكتي. انا راني غير انشغلت بهاد المشاكل اللي لقيت، اما انا قسما بالله وتالله ووالله تندير جمعية ونوريكم المغربية الحرة الحقيقية التي استضعفتمونها لأنها رضيت بكم وبأمثالكم. فهمتي؟ حنا التواضع ديالنا هو اللي جايب لنا المشاكل. المرأة المغربية متواضعة، وإن كانت فاتنة الجمال متواضعة. نحن لا نتباهى بالمظهر ديال الله سبحانه وتعالى، ماشي بحال بعض الناس تلقايا فيها قد هكا ديال القبول كتلقايها غادي تطير. حنا المغربيات من نهار اللي حلينا عينينا حلينا عينينا على الجمال، فالجمال اصبح عندنا شيء يعني الحمد لله متواجد ومتوفر، الجمال رباني. فلهذا لو لقيتونا متواضعين فهذا ليس دليل نقص، وإنما نتواضع لأننا نعلم أننا من الداخل يعني قادرين ومتمكنين. فهمتي؟ لأنه بعض الناس تيدعيو أنه هذاك الشيء غير باش يغطيو النقص ديالهم، يتكبرون وكأن لهم يعني كاريزما، ولا كاريزما ولا خاريزما، لا شيء. فهمتي؟ حنا نعلم أن داك التباهي وداك التكبر والتعفر دليل نقص فيكم، فلهذا تيقولك لا سكتي جيتي لبلادك سكتي. قسما بالله ما نسكت، تنجيب حقي وحق ديك الوليات، ونكونوا عبره للوليات اللي جايين من بعد منا، يردوا بالهم وما يرميوش راسهم وما ينخدعوش باسم الدين، بقال الله قال الرسول. فهمتي؟ دابا هما اصلا مطرطقين حيت هذيك السمعة هي باش كيصيدوا بها الناس. هذا ملي جيت نخرج انا نهضر والاخرى تهضر، بزاف د البنيتات وحق الله تنطلعهم معايا، يا خلينا راه كيتواصلوا معايا، خاصني نجمعهم ونطلعهم معايا، خاصني غير نقاد اموري ونحل مشاكلي. ان شاء الله نطلع لكم وتسمعوا القلب ديالكم ينفطر على البنيتات ديالنا، ها اللي يتيمة، ها اللي مسكينه واحد الحال هربات مسكينه من هم وطاحت في هم، كل وحده ومسكينه بالظروف ديالها، وخدع هذاك بركان الله ياخذ فيها الحق، قال الله قال الرسول وقبطها. ايوا كاينه مسكينه اللي فلتات، وكاينه اللي مسكينه راها باقا، وكاين اللي خلات ولادها، وكاين ردوا البال، ردوا البال. وكاين اللي صيفطها من بعد ما استمتع بها، وهذا من بعد 3 شهور ديال الزواج صيفطها، دا لها ذهيبها ودا لها حويجاتها وصيفطها عند باها. كيعيط لوالديها: بنتكم مريضه نفسية ولا بنتكم عاقره. 3 شهور د الزواج. وها اللي كيديها لعند خوتو تاعيروها: يا المغربيه، يا العاهره، يا الدايره، يا الفاعله. ها وديكو كنا عاهرات كون كاع ما نرضاو بيكم. حنا جمال رباني وخلقه ربانية ومكمشين وغاديين في طريق الله. ما كنبلطو كريمات، ما كنلصقو شعر، ما نلصقوش فران، ما نديرو حاله باش نخرجوا حنا عاد نعجبوا الرجال. حنا الحمد لله ربي خالقنا في صوره زوينة وهكاك مكمشين وغاديين مع الحيط، وبغينا غير الستر، فهمتي؟ وما كنسوقوش للرجل زوين ولا بيض ولا كحل، المهم غير الاخلاق. وللاسف حتى الاخلاق فينا، حسبنا الله ونعم الوكيل. فانا هادشي اللي نطرطق من القلب: سكتي وما تهضريش، كولي الدق وما تهضريش. جيتي خاصك تسكتي، ياك؟ راه غادي نتحاسب امام الله، والساكت عن الحق شيطان اخرس. حنا خاصنا نكونوا عبره، وفي ذلك عبره لاولي الالباب. سيسالني الله سبحانه وتعالى. واحد الغار كان فيه واحد الخطر وانا جربت داك الخطر، خاصني نوري الاخرين، نقول لهم ردوا بالكم، هذاك الغار راه شنو فيه وشنو فيه. مشاولو هم حرين، ما مشاولوش، المهم انا اللهم اني بلغت، اللهم فاشهد. غدا امام الله نوقف بريئه، نقول يا ربي راني وريتهم، راني قلت لهم faites attention، راني قلت لهم ردوا بالكم، راني قلت لهم واخا راهم خوفوني، واخا هددوني بالسحر، واخا هذا، واخا هكاك تنصح. بحال بزاف اللي راهم مكمشين وما تنصحوش وخايفين. الخوف من الله، عمركم ما تخافوا، خوفوا من الله، خوفي من الله وخوفي من الوقفة امام الله يوم المشهد العظيم، خوفي من داك القبر اللي كيتسناك والظلمة ديالو. نصحوا البنات، حنا تصيدنا اللي كان نصحوا البنيتات ما يتصيدوش بحالنا. ردوا البال البنات، ردوا البال، الله يسهل عليكم. راه الشمته غتقتلني، راه حنا طحنا واحد الطيحه خايبه، طيحه مكفسه ما فيها ما يتشاف، حتى حاجة ما زوينه. الله ياخذ الحق وصافي. وهادشي ما نقول. بعدا كون بعدا غير مشى شي بعدا الخليج ولا اوروبا ولا بعدا، على الاقل راك ما غاديش ترميو راسكم واحد الرميه. راه الا غير تكرفيس غنتكرفسو، نتكرفسو في بلادنا، ولا غنبدلو ما احسن. البنات ردوا بالكم، سيري بالعز وبالكرامه ديالك، وسيري اختاري شي بلاد اللي احسن من بلادنا اضافه ليكي. ما يخدعكش، راه هو انا عارفه عم الله شنو كيدار، وانا عارفه يخدعك بالحنان وغادي تريقيل. راه بنادم تيخدم الذكاء ديالو غير في المكر وفي الخداع. وردوا البال البنيتات، حنا البنات عندنا شوية كل وحده مسكينه، وكاين اللي الفهم ديالهم محدود وكيصطادوا الفرائس ديالهم من القرى النائيه. انا بغيت توعيه للقرى النائيه، يا ريت لو الدولة ديالنا دير توعيه. انا بغيت ندير جمعية قسما بالله حتى نديرها، نمشي لديك الاقاليم النائية وننصحهم ونوريهم ويردوا البال البنيتات ديالهم. حتى الا جاك هاد الاجنبي، شوفي شي حد ما احسن، شوفي شي حد اللي كيشبه لك وبحالك بحالو. ما تقوليش لا حقا غير نتنازل، معليش راه غادي يقدر، راه ما كيقدرش، تيسحبوا رضيتي بيه حيت ناقصه. احنا عشنا وعرفنا اللي كاين. تيقول لك انت كيفاش رضيتي بيا؟ اذا انت فيكي شي حاجه، اذا راكي معيوبه، حيت هو معيوب. وللحديث بقيه، وهذا غير واحد النقطة بسيطة باش نكملوا قصة حياتي عاوتاني. ارى ما تسمعوا على ديك التصل، الله ياخذ فيهم حتى هما الحق، باش تعرفوني انا راني شرح ملح في الوجه. وكيف كنقول لكم، راه اللي رمانا في هذا الشيء راه هو ان la base سيء، فهمتي؟ la base مسموم، la base عديم المسؤوليه. لو عندنا اب وام، لو عندنا عائله، لو عندنا هذا واحد الوسط اللي كان يعني اهتم بينا ورانا، ما كناش غنرميو راسنا هذا الرميه. والحمد لله على كل حال اننا كنا في طريق الله، الحمد لله. ما وبغيت واحد النقط بزاف غنهضر فيها، لانه حتى شي حاجة ما كتخليك تخرج شي طريق خايب. لنتمسك بالله وبحول الله، وباذن الله ربي سبحانه وتعالى غادي يكفينا بحلاله عن حرامه وبفضله عمن سواه. وجزاكم الله عنا خير الجزاء. ايوا الصحراوية قالت لكم خليتكم على خير، في امان الله.